يا أيها الذين آمنوا اللهم صل وبارك على عبدك ورسولك محمد اللهم أنزلك إنك سميع قريب مجيب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعدائك وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله السلام عليكم ورحمة الله